مين اجى اخذها؟ مين اجى اخذ ستك؟ مين اجى اخذ ستك؟ ها؟ مين اجى اخذ ستك؟ بعدك مين اجى اخذ ستك؟ خلاص زي خلاص زيتني يا خيي يا خيي يا خيي يا عيني يا عيني. لا يوسف، وين ادريس؟ وين ادريس؟ شو عم تاكل يا ادريس؟ عم بياكل بيضة. ايه وشحمة ولحمة. يا خليها تشوفك خالتك ملابس. دريس يخ ليه يا سوفة يا سوفة؟ ايه وين ادريس؟ ادريس عم بناء غيور. ايه ليه؟ عشان قاعد مكان ما بيقعد يوسف بحضن ماما وهو بده يقعد. هدول زندقات، هدول زندقات. عم بروح على الحضانة؟ كان على البلكون. فتحت المدارس ولا بعد؟ لا بعد ما عم نروح، قال في ثورة. ثورة ثورة. ايه. تخ عندكم كيف الطقس؟ رضوان اطلع هلا، تعال اطلع عشان توقف بالثورة. ها؟ جيبي رضوان على لبنان. لا واتركي رضوان بالدنمارك وتعال انت على لبنان. شو بدك فيه؟ خلص مقلعة. ايه بلدورة مخمجة شكله. قال عم بقول لا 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 ما تردي عليهم، عم بيأشر بيديه وهو حامل التليفون، بقول ما تردي عليهم. عشان بتصور امك حرام. ما هي عم بيصور. خالد يوسف احكي. يا خي يا خي يوسف، قرب قرب التليفون اشوفه. قربه بعد. يوسف يا عين. يوسف طلع. تحت ايدي هاي. ايه قد ايه عمره صار؟ الو قد ايه عمره؟ قد ايه صار عمره؟ عمره سنة بس. هلا بتيجي ماما الضربة توسخ ايديك. ما تاكل هاي. طعمته ستك؟ هاي فاطمة، خلي فاطمة. تغدت ستك ولا بعد؟ ايه؟ تغدت ستك ولا بعد؟ بعد. شيلوا لها، شيلوا لها يا وقليتوا بطاطا؟ لا. شو اكلتوا معهن الفخاد؟ اللي عملنا اليوم رز ومرقة. يلا وقد هلا عملنا وشاي. يلا يلا صح، يلا صحتين. خلوا لها اكل. هذا تخت رضوان، شفتيه عم بيرجيك اياه تخته. معفن. ايه يلا شيء معفن. ليه؟ عم بمزح ماما. عم بتروح اسراء، اسراء عم بتروح عند مها تدرس ولا عند منى؟ ايه عم بتروح انت واسراء بتروح انت واسراء بتدرسي عند مها؟ لا بس انا ما هلا ما عم نروح على المدارس. عشان شو اسمه في مظاهرات. ما هي صف، ما هي صف صارت اسراء، ما هي صف صارت اسراء. اسراء السجون. وعبد. يعني العاشر. وعبد. انا متوسط. وعبد. وعبد باك 1 يمكن. ايه باك 1. صف 11. بالفسحة. هو وابن منى مع بعض، انه وابن منى مع بعض بصف واحد ولا كل واحد بصف؟ ما بعرف والله. وابن منى بأي صف؟ شو اسمه؟ عرفنا. مع عبد، هو مع عبد بس انه بنفس الشيء بس غير صف. نفس نفس المستوى يعني. ما عندكم صورته لعبد اشوفه كيف صار؟ ما عندنا. ليه ما مصورة؟ ما مصور حدا. مش مثلك يا رضوان. قديش صار عمرك سعدة؟ 19. شوفي اختي الشليتة 19. لسه رضوان. شو بدك بعمري انت هلا؟ لسه عمري عقد صوتي. ايه رضوان ما صار عمره 19 بعد. انا اكبر منه، انا عمري 28. انت يعني هو بعده ولد صغير. انت بحط لك يمكن بين 12 و 13. ادي اكبر من رضوان. شو حبيبي؟ شو قد ريسو؟ عم بقول ادي اكبر من رضوان. لا رضوان اكبر منها يا دريسو. لا ادي اكبر من رضوان. انا اكبر من رضوان. ايه مزبوط. دوتي دوتي دوتي، الله يحميك يا خالتي، آية الكرسي بصدرك وحواليك. حبيبي كيفك سوسن؟ خليني اشوفها. ارجيني سوسن. امسكها امسكها بايدك، يلا كل. مين عم بتطعمي مين؟ يوسف خبزة، خبزة بيضة صغيرة. عنده سنان بس من قدام. ما شاء الله مشكلجي طالع يوسف. بطل تطلع الصفيرة. كل يوم بقوم صفره لرضوان. ايه؟ انا عم صفر. ها؟ انا عم صفر. لا ما عيب، ما عيب يا دريسو، انا بصفر. بقول لك الناس نايمين حاجة تصفر. الوجع راسه. ايه بوجعك راسك يا دريسو؟ دريسو؟ رضوان بتحب المجدرة؟ بطل ياكل مجدرة، بطل ياكل مجدرة. هتعمل له حرقة. دريسو سعدة سكروا، شو سكروا؟ الو. سكر ريسو. طب صار رجله. الو. هلا هلا سكروا. الله يليهم. ادريس مين البشور؟ هادي هادي البشور هادي هلا ما تصور. عم باكل ادريس هادي، باكل بيض ادريس هادي. زيك وجوعان، اكل انا جوعان، بدي اكل لحمه. قلت لهم خلوا لستكم. عرجيني اياها، هات اشوف التليفون. ليسا حبيبي يوسف حبيبي يا خيو حبيبي، هات اشوف، هات اشوف. بيضها اشوفها، بيضها. ايه بجنن اخو سليته. هذا هيدا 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 شو، هيدا شو بطلت ليسو، شو سميناه؟ زندك. هذا زندك، هذا زندك، هذا هيدا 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 سعدة الصغيرة، هيدي هيدي سعدة الصغيرة. يا عين وين تيتا؟ وين تيتا؟ الو وين ست؟ ايه؟ ايه ما تخلوا العلكة تنبلع، عرفتي كيف يا خالتي؟ ما تبلعوا العلكة. يوسف تعال. انتوا وين عند ندى؟ انتوا احنا بالبيت، بدي اضربك هلا. وين ندى؟ وين ام ستك؟ وين راحت؟ تعال. وين ادريس؟ سعدة ما تخلوا ادريس يبلع العلكة. وما بقى ابوك، ابوك ما بقى يجيب له علكة. هذا السؤال يوسف هاد. حبيب قلبي، هاي هيدا ادريس، هيدا زندق زندق زندق. ها؟ هاد. ايه شو طبختوا اليوم؟ اياد علاوي وزير خارجية العراق بيكون خرج الشيخ سعد الحريري طلع. مات؟ مات؟ لا. مات؟ وين؟ شو عم بتقولي مات؟ وين تفرجينا حالك؟ ما ارجيها، مريضة مريضة، تلاقي اجريها بيوجعوني. رحتي عند عبد الله؟ احكي معها اصبر. رحتي عند عبد الله؟ اشوفك ادريس. رحتي عند عبد الله؟ خليك فرجينا حالك، انا ما فيي بس اشوفك، اصبر اصبر امك. رحتي عند عبد الله؟ هاي ادريس حبيبي تريسا، حبيبي نشوفك انا بعطيك بس نخلص، عم نحكي معه اصبر. حبيب قلبي تريس، شو بدها دريسو؟ يا خيي حبيب حبيبي الحمد لله. حبيبي يا دريسو، عم بيسقوك شاي؟ بدي صور يوسف. جيبي لي يوسف اصوره. عملتي له رز عم تحكي معي ايه؟ عملتي له رز وحليب؟ ما في والله عندي رز. عملت له نفخات. ليش تروح تجيب من الحاج؟ الحاج الله يطرح البركة وبصحته. الله كريم. عم بحكي. لا بتضل تسامعين او تسامعين عادي. ارجيني سعدة، كبرت سعدة. لا ما حفرجيك بس هونيك. سعدة. لا انا كلهم صغار. بلا سعدة وينك؟ كبرت كبرت سعدة اللي بعلمك منه؟ لا كبرت اللي بعلمك منه؟ اسألي اسألي ايدي. ما تتذكروا اسمي، بيطلعوا رضوان على الفيسبوك. ايدي بعده ما كبر بس رضوان كبر. اسمي نور، اسمي نور. ليه؟ ما بتيجي تضربك نور بنت مها. ولا رضوان لما بجيب لعلمك ترى شوي بترش الحيطان. ليش لما نجيب ناكل؟ جيبوا مجطرة. مجطرة. عملت روح عرجيها رز وحليب، روح عرجيها رز وحليب. روح عرجيها، روح عرجيها رز وحليب. شو انا مش قادرة اجري. رحتي عند عبد الله؟ إيه؟ بكره باذن الله. بس قلتوا اعطيتوه عنه خبر؟ لا، ما هذا بقول ما معي النمرة. أقول أنا دوان. ما بينت حطوا عالي ولا أمر. هلا بدي اتصل على الفيسبوك. ما بينت. اختي. ليه؟ وينك؟ مين في عندكم؟ مين في عندكم؟ ندى. وين الصورة راحت؟ هيها هيها، هات خلي يشوفني، عم تقول وين الصورة؟ هيها. ندى عندكم؟ هتحطيها على يوسف. ها؟ لا. لا. ارجيني ايدي، كبر ايدي، كبر ايدي. يا خي، يا خي يا سوفي. بده ياخذ التليفون. ولا ولا زن. بفوت على الأوضة بيزعل. ولا زندك؟ زندك والله منه قليل زندك. ايه. لك لك شو بيعمل؟ ايه شفته. خليني اشوفك سعدة انت وفاطمة وسوسة. اصلا خلص هلا ببطئ رضوان الفيديو بيطلع وجهه. لا ما بيأثر بالضبط. قلت له والما بقرد ما بقرد ولا انا ادق لكم ولا شيء. وينك؟ طفل يلا عم الصعبة. وينك؟ زبطي حالك وبيني خالتي ما بيأثر. لا. ليه؟ عشان يروح يحط لي اسنان. لا ايه. بتقرف. لا الله يليكي. لا هذا شو يعني شو شو تلاقي شو عم بتضل. ارجي ارجي لامك. عم بتضل. بدي اسكر عشان ما عم بترجي شيء. بلا عم بشوفكم، ما هو بصوركم وبأرجيني. ارجيني يان يلا. ايه يا عيني يا عيني قرب يا عيني يا عيني دريسو. يا خي يا خي. يوسف. ها يوسف. شو عم بياكل؟ ليك شعراته، ليك شعراته خفاف. ما ماما حلقت له اياهم. اطلع قوم اطلع. قوم. دريسو؟ مش منيح. وين دريسو؟ وين فاطمة؟ يا برا. فاطمة جوا عم تحضر على التليفون. يلا بكره عندكم مدارس ولا بعد ما فتحت؟ وما بعرف والله. عم بتروحوا عند ندى؟ كيف مها؟